أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر، برچنگزگا اللهنين مرحمت و آفیت بسن. وشبر قيامز علم سحر قلنگن كشلر اچندر. نيتمز بو تور سحر قلنگنلر وشبو بلادن خلاص بنسلر. 40 kun 2 mahal xalos bo'lish niyatiyla tinglab o'ziga dam solgan kishi inshaalloh taolo sehrning sirli ta'siridan qutiladi. A'udzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allohumma abtil kulla sihril aswada. Allohumma abtil kulla sihril aswada. اللهم أبطل كل سحر الأسود بسر آياتك. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت، وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق، ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله،
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله يبطل كل سحر، بسم الله يبطل كل سحر معقول، بسم الله يبطل كل سحر مشروب، باسمك اللهم أبطل كل سحر معقول مشروب، بسم الله يبطل كل سحر معقود، بسم الله يبطل كل سحر مرشوش، بسم الله يبطل كل سحر مدفون، بسم الله يبطل كل سحر محروس، بسم الله يحرق كل سحر محروس. اللهم أبطل كل سحر مدفون عند البيوت، بسم الله يبطل كل سحر مدفون تحت العتاب. اللهم ابطل كل سحر مدفون في القبر، اللهم ابطل كل سحر في قبري، اللهم ابطل كل سحر في ميتي في قبري، اللهم ابطل كل سحر منثور، اللهم ابطل كل سحر في عتر وبخور، اللهم ابطل كل سحر مشموم في عتر وبخور، اللهم ابطل كل سحر مكتوب، اللهم ابطل كل سحر الأسود بسر آياتك. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان، إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد، والله عزيز ذو انتقام، إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. اشفي يا شافي. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. أدعوا ربكم تضرعا وخفية، إنه لا يحب المعتدين، ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا، إن رحمة الله قريب من المحسنين. اشفي يا شافي. اللهم أبطل سحر الأسود بسر آياتك. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين، حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآيات فأت بها إن كنت من الصادقين. فعلق عصاه فإذا هي ثعبان مبين، ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يعطوك بكل ساحر عليم وجاء سحرة فرعون قالوا إنا لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم لمن المقربين قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين قال ألقوا فلما ألقوا سحروا عيون الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون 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 بسم الله يبطل كل سحر بسم الله يبطل كل سحر معقول بسم الله يبطل كل سحر مشروب باسمك اللهم أبطل كل سحر معقول مشروب بسم الله يبطل كل سحر معقود بسم الله يبطل كل سحر مرشوش بسم الله يبطل كل سحر مدفون بسم الله يبطل كل سحر محروس بسم الله يحرق كل سحر محروس اللهم ابطل كل سحر مدفون عند البيوت بسم الله يبطل كل سحر مدفون تحت العتاب اللهم ابطل كل سحر مدفون في القبور اللهم ابطل كل سحر في قبري اللهم ابطل كل سحر في ميت في قبري اللهم ابطل كل سحر منفور اللهم ابطل كل سحر في عطر او بخور اللهم ابطل كل سحر مشموم في عطر او بخور اللهم ابطل كل سحر مكتوب اللهم ابطل كل سحر الاسود بسر اياتك اذا يوحي ربك الى الملائكه عني معكم فثبتوا الذين امنوا سألقي في قلوب الذين كفروا رعبا فاضربوا فوق العناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار اشفي يا شافي اللهم أبدل كل السحر الأسود بسر آياتك فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين اشفي يا شافي. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. اشفي يا شافي. اللهم أبدل كل سحر الأسود بسر آياتك. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكونا لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. وقال فرعون ائتني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى القوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بسم الله يبطل كل سحر معقول. بسم الله يبطل كل سحر مشروب. باسمك اللهم أبطل كل سحر معقول مشروب. بسم الله يبطل كل سحر معقود. بسم الله يبطل كل سحر مرشوش. بسم الله يبطل كل سحر مدفون. بسم الله يبطل كل سحر محروس.
بسم الله يحرق كل سحر محروس. اللهم ابطل كل سحر مدفون عند البيوت. بسم الله يبطل كل سحر مدفون تحت العتاب. اللهم ابطل كل سحر مدفون في القبور. اللهم ابطل كل سحر في قبري. اللهم ابطل كل سحر في ميت في قبري. اللهم ابطل كل سحر منثور. اللهم ابطل كل سحر في عطر أو بخور. اللهم ابطل كل سحر مشموم في عطر أو بخور. اللهم ابطل كل سحر مكتوب. اللهم ابطل كل سحر الأسود بسر آياتك. قلنا لا تخف إنك أنت العلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. يسخر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. اللهم أحرق كل سحر الأسود. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. يسخر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فألقي السحرة ساجدين فألقي السحرة ساجدين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. اشفي يا شافي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذا هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق اشفي يا شافي إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله يبطل كل سحر بسم الله يبطل كل سحر مشروب باسمك اللهم أبطل كل سحر معقول مشروب بسم الله يبطل كل سحر معقود بسم الله يبطل كل سحر مرشوش بسم الله يبطل كل سحر مدفون بسم الله يبطل كل سحر محروس بسم الله يحرق كل سحر محروس اللهم ابطل كل سحر مدفون عند البيوت بسم الله يبطل كل سحر مدفون تحت العتاب اللهم ابطل كل سحر مدفون في القبور اللهم ابطل كل سحر في قبري اللهم ابطل كل سحر في ميتي في قبري اللهم ابطل كل سحر منفور اللهم ابطل كل سحر في عطر او بخور اللهم ابطل كل سحر مشموم في عطر او بخور اللهم ابطل كل سحر مكتوب اللهم ابطل كل سحر الاسود اللهم ابطل كل سحر الاسود اللهم ابطل كل سحر الاسود برحمتك يا أرحم الراحمين.